فيديو اليوم بيقول خليك زلمة، خليك زلمة، خليك زلمة. نعم، فخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم يا جماعة؟ معاكم عمر ورجعت لكم اليوم بفيديو اروع من اللي قبله. اذا مالك متابعني تابعني وحط like وعلق كم تعليق هيك حلو يكون على ذوقك. صلوا لنا على النبي وخلينا نبلش. انت هنا بغيابي رح ترجع وتدق ابوابي. ما رح يوم تهنى بغيابي، رح ترجع وتدق. هاد باينته جديد على الساحة. لا هون الاخ داخل يعني دخلة قوية، شايل دقنه ولبس ومناكير ومقصقص. فهمتوا علي انتم ها؟ لك شوفوا لي التعليقات، شوفوا لي هاد كاتب له افتح بس مشتاق لك. يعني ما بعرف الشباب خلص قلبت، يعني البنات صارت موضة قديمة ولا ايش؟ بعدين يعني لو شكله حلو كان فيها وجهة نظر، بس شوفوا لي خشمه يعني اكبر من غرفتي. هذا معلق له الو اخوي، هون مو واتساب، هون تيك توك. بعدين مسمي حالك عبود ملك الميتورات، ايش بدك بهيك ناس انت؟ روح التهي بالميتورات تبعاتك يا زلمة. ده عالم صايعة يابا. اولا حيشة الفراشات يعني، بعدين انا ايش عامل لحتى يطلع لي هيك فيديوهات؟ والله النت بالحلال عم اشتغل 12 ساعة من الصبح للمساء واخر شيء يطلع لي هيك فيديوهات. هاد اللي جنبه مستفز يا زلمة. شو اسمك؟ وعد. والله ما بقول لحدا. وليك لا. والله ما بقول لحدا. وعد. لا لا، انا اسمي وعد. Okay. شو نوع حمرتك؟ وعد. والله ما بقول لحدا. وليك لا. خلص يا زلمة بيني وبينك قل لي. بنات سدوا اذنيكم، بنات سدوا اذنيكم. بس يقول لي بقى لكم لا تخافوا. انا من شايكم يعني شفت الحمرة حلوة ولا انا يعني ما بتلزمني. بعدين شو يا زلمة جسمك انظف من حياتي. لا انت شو شعورك وانت من علامات الساعة؟ اقسم بالله ذنوب على الفاضي، يعني لا شكل ولا منظر ولا اخلاق. روح موت احسن لك يا زلمة، جاي تتحول لبنت. لو هيك كتبت له ال make up بيجنن موت. اولاد دقيقة دقيقة، هذا طلع هاد مو هاي. والله مبالي بنت اللي كتبت هيك. خلص بنات عنستوا الشباب قلبت، صرتوا موضة قديمة انتو. يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس، طيبة وإحساس قدام الناس، بيعرف إني رومانسي، بيلعب على وتر الحس. شو احكي معك انت كمان؟ والله ما بعرف يعني، والله ما بعرف يعني، مو حرام يكونوا هالشوارب عندك؟ والله في عبدو. هلا الفيديو طلع قصير، اذا طلع قصير بدي احط لكم هاي اللقطة، وهاي اللقطة ما رح تستفيدوا منها شيء، بس هيك بارك انا وعم بتصفن بالكاميرا. فاذا ما طلع قصير ما راح احطها بالمونتاج، okay؟ فعلى الاغلب يمكن يطلع قصير، فيعني خلص سلكولي يعني انتو خلص شلونكم؟ ايش اخباركم؟ خلينا نتعرف هيك يعني، نصير بين خلص. اذا وصلت لهون سلك لي يعني، نتعرف على بعض، شلونك شلون صحتك، عشان يصير معنا هيك خبز وملح وشاي ومي. اشربوا مي كتير مفيدة والله طيبة. ايه شلونكن؟ المهم لهون بكون وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وبس والله، يلا سلام. محمد.